يعني كامتداد لمشروع هارب سووا كمان جهاز شو اسمه ايرثكويك بروجيكتور. بروجيكتور، بتعرف البروجيكتور اللي احنا بناخده شو معناته؟ بروجيكتور مكبر مضخم، يعني احنا بناخد صورة صغيرة وبنعرضها على فين؟ على اللوح او على حيط، بسويها بروجيكت. زي السينما، كيف السينما في الزمانات يعني بتاخد فيلم صغير، يعني قديش حجم الشاشة او الصورة؟ بتكون حجم تقريبا 2 سم ب 2 سم كل وحدة، وبعدين بتصير تلف قدام ضوء، وهذا الضوء بيعرض لك اياها بصورة كبيرة يمكن تصير 10 متر على 5 متر في السينما، بنسميها بروجيكتور. هذا البروجيكتور. فسووا شيء بتقدر انت تبحث كمان في جوجل على شيء اسمه ايرثكويك بروجيكتور، وراح تلاقي انه الايرثكويك بروجيكتور هو عباره عن مشروع منشق من مشروع ايش؟ مشروع هارب. يعني يمكن تسليط هذا البروجيكتور اللي بيكون باصدار هاي الامواج الكهرومغناطيسيه داخل الارض. فاذا انت قمت بزراعه عبوه خلينا نقول تفجيريه قويه وسلطت عليها هذا الايرثكويك بروجيكتور، شو بتسوي؟ بتضاعف هذه النتيجة اللي كانت نتيجة تفجير حتى انها تحدث ايش؟ درجة زلزال. وطبعا كل ما قويت العبوة وكل ما قويت الشدة تبعت الموجة الكهرومغناطيسية، شو بصير في الزلزال؟ اقوى واقوى. هم قاموا بهذا الشيء. اخواني، للي بيرجع لسنة 2011 واللي بيرجع لمشروع هارب راح يلاحظ انه مشروع هارب يعني يمكن في ناس متصدية، كيف في ناس متصدية انه هي تطلق مشاريع، في ناس اخرى متفرغة انها هي تفحص الناس اللي عمالها بتطلق هاي المشاريع وتراقبهم وتفضحهم قدام الناس. فلما شغلوا مشروع هارب وقاموا باطلاق الحزمة الكهرومغناطيسية باتجاه السماء، هذا سنة 2011 واعتقد 2010 او 2011 مش متذكر تماما، بعد ما شغلوه وناس سجلت الحركة والتغيير اللي موجود في طبقات الجو العليا نتيجة تشغيل مشروع هارب او تشغيل جهاز هارب اللي هم بيحكوا عنه، مباشرة حدث زلزال في اليابان. مجرد ما حدث الزلزال وصار في خسائر كبيرة توقف جهاز هارب عن العمل. شو معناه؟ فالخبراء بيقولوا انه الزلزال اللي حدث في اليابان نتيجة ايش؟ نتيجة انه كان في زلزال، اي نعم كان واقع في اليابان ولكن زلزال خفيف، انما توافق وقوع هذا الزلزال مع ايش؟ مع تشغيل هارب. فكان هارب شو سوى موجة كهرومغناطيسية عمل التخلخل او التناغم اللي تكلمنا عنه، فازدادت قوة الموجة او الحركة التحت ارضية، فكان الزلزال اللي حادث في اليابان زلزال قوي.